السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض الرقاق الطري، العيد بقى وكده، والرقاق والطواجن. فقلنا نعمل معاكم النهارده الرقاق الطري بس هنعمله النهارده باللبن الرايب والسمنه، مش هنعمله بالميه والميه ودقيق وبس كده، لا. ولو حابين نعمله باللي هو الطريقه اللي هو الرقاق الطري العادي بتاع الصواني العادي دون بالميه وبس كده، واللي هو انا نعمله ما فيش اي مشكله. بصوا شايفين ما شاء الله، شايفين احنا بنلمه في ايدينا، وبصي ولا اي حاجه خالص كده، بيرجع تاني زي ما هو، ولا اتقطع ولا اتهرى كده، ولا اي حاجه خالص معانا. شايفين ما شاء الله، ولا مبرول ولا اي حاجه معانا. تعالوا نشوف هنعمله مع بعض ازاي، بس قبل ما نخش على الوصفه يبقى ما تنسوش اللايك والشير وتفعيل الجرس. احنا معانا هنا حوالي نص كيلو دقيق، معايا هنا كوبايتين لبن رايب، ومعايا هنا كوبايه الا ربع سمنه، ومعايا هنا دقيق للفرد، ومعانا معلقه ملح صغيره، رشه ملح، ومعلقه سكر كبيره. تمام كده. بس دي كلها. واحتاجنا ميه تانية هنضيف، ما احتاجناش ميه تانية خلاص مش هنحط ميه. تعالوا بقى نخش نشوف هنعمل مع بعض ازاي. حطينا الملح والسكر وقلبنا مع الدقيق وقلبناهم كويس مع بعض، وبعد كده ننزل عليهم بكميه اللبن الرايب اللي عندنا، وهنقلبهم كويس مع بعض. نعجنهم عجن كويس جدا جدا. لازم يا جماعه يتعجن عجن يعني تمام جدا، ياخد حقه في العجن عشان هو كمان يدينا النتيجة المرضية. العيش والفطير والكلام ده كله بيحتاج عجن كويس جدا جدا. مش زي النواعم بتاعه العيد اللي كنا بنعملها، اللي هي ما بتحبش العجن، لا ابدا. بص احنا هنا حطينا شويه ميه، احتاجنا حوالي نص كوبايه ميه حطيناها، وبعد ما حطيناها كده زي ما انتم شايفين اديت لها رشه دقيق، وبعجنها حلو جدا. بعد ما عجنتها كده في قلب الطبق بتاعنا، نزلتها كده على الرخام، قلت عشان اعرف اعجنها كويس. ولو عندكم عجان ما فيش اي مشكله، ساعدوه بالعجان ما فيش اي مشكله خالص. بس احنا هندعكها، هنقعد حوالي 7 دقايق عجن متواصل كده لحد ما يدينا النتيجه الحلوه جدا. بعد كده ما عجنته كويس، نزلت عليه بكميه السمنه اللي عندنا، وممكن تخلوا كميه السمنه والزيت، يعني بدل ما تخلوها كوبايه الا ربع سمنه، ممكن تخلوها كوبايه الا ربع سمنه على زيت. بس انا بحس ان الزيت بينشف العجينه شويه، فخلوها سمنه احسن يعني. لو هتعملوه ناشف عادي ما فيش مشكله، خلوه سمنه على زيت. حتى لو خليته نص كميه سمنه ونص كميه زيت ما فيش اي مشكله. بص اول ما بنحط الماده الدهنيه بتحس العجين اتقطع من بعض وكده ومفتح، تحس العجين شكله بقى غريب كده. ما تلاقيش خالص. كملي العجن بتاعك يطلع ما شاء الله. شايفين ما شاء الله بيمط معانا حلو جدا. خلاص مطاطي بقى زي القف كده معانا. هنا بقى صينيه نفرش عليها الدقيق كده، نفردها بالدقيق عشان نقطع عليها الرواق بتاعنا. هنعمله كور، اعملوه بالاحجام اللي انتوا عايزينها. انا ما كنتش عامله الاحجام بتاعتنا كبيره، انا كنت عاملاه كور صغيره كده، انا ما كنتش عايزه الرواق كبير. احنا هناكله كده، مش هنعمله صواني ولا اي حاجه. بناكله كده بناكله باللحمه كده، طواجن اللحمه، بناكله بالجبنه، بناكله زي ما احنا عايزين ناكله، باي حاجه بناكلها كده. ولو اتاكل حاف ما فيش اي مشكله، وطعمه عامل زي الفطير حرفيا. طعمه حلو جدا جدا، جربوه يعجبكم جدا والله بجد. بس كده رشه دقيق بسيطه كده على الوش، وهغطيه وهسيبه لحد ما يرتاح معانا. وهو عشان احنا خادمينه في العجن وعجنينه كويس جدا، مش هياخد كتير في انك تريحيه ولا اي حاجه. حتى لو اشتغلتيها تشتغليها على طول ما شاء الله. شايفين انا بدسلوك على واحده من الرواقه كده عشان ما بتمطش معانا، يعني بتتفرد معانا بسهوله. هنا بقى رشه دقيق على الرخامه كده وبنفرد. انا هعمل معانا شويه كده، انا هوريكم ان انا ممكن افرده اللي هو الطويل ده، وانتوا عارفين طبعا الشكل ده الشكل المعتاد للرقاق الفطير ده. هفرده كده بالنشابه، ما بياخدش اي حاجه. وهوريكم برده اعمل واحدتين بالمكنه، بس انا كان من رايي ان النشابه اسهل كتير من المكنه. هوريكم كده والطريقه اللي تريحكم. لو عندكم مكنه عايزين تشتغلوا بيها اشتغلوا، عايزين تشتغلوا زي ما انتم شايفين قدامكم، ما بياخدش اي حاجه في الفرد. وبعد ما تخلصيها كده ما شاء الله بتمسكيها في ايدك كده وتريحيها شويه كده عشان تنطري اي دي زياده من عليها. بصوا ما فيش اي حاجه، ما خدتش اي حاجه. شايفين انا هو ده الرح بتاعه بقى، بنطره كده نطرتين عشان اطلع كل دي زياده منه، عشان ما يبقاش فيه كل كميه دقيق كتير يعني. بوريك واحده تانية كمان اهيت. بصوا سهله جدا جدا، ودي العجينه مرتاحه معانا وما شاء الله ما بترجعش معانا. شايفين ما شاء الله حلوه معانا جدا جدا. العجينه كانت بصوا عايزه افضل اشتغل فيها كده، ما كنت زهقانه من شغلها ابدا، وكنت فرحانه بالشغل بتاعها. العجينه بتبقى حلوه معاكم، بتبقى كويسه جدا جدا كده، بتريحكم في الشغل. دي عندنا المكنه زي ما انتم شايفين كده بقى اهيت. انا هوريكم بالمكنه، بس انا زي ما قلت لكم انا ارتحت ان انا اعملها بالنشابه، اريح كتير من المكنه. اللي يريحكم، لو عندكم المكنه عندكم تشتغلوا بيها اشتغلوا بيها ما فيش اي مشكله. بس كده هي انا خدتها وظبطتها كمان تاني بردك بالمردانه بتاعتنا او بالنشابه بتاعتنا كده، ورحت على ايدي وشلتها. بعد كده انا كان عندي بقى فرشه كده، فوطه كبيره او حته قماشه كبيره عندك، وكنت بشتغل وافرد وارص عليها واغطيها وارجع ارص في الدور الفوقاني تاني، انا عشان خاطر اخلص الكميه كلها وبعد كده اسوي، عشان ما اعملش واحده بواحده واتعطل عليها. فانا قلت خلصت كل الكميه، وبعد ما خلصت كل
الكميه انا منشرهم كده وبغطيهم، بس اهم حاجه تغطيهم وتكوني مغطيه العجينه عشان الوش بتاعه ما يقشفش مننا كده، يبقى شكله مش حلو خالص. وبعد كده بقى احنا هنجرب دلوقتي ان انا اسويه في الفرن. انا عندي الفرن هسويه على الصاجه في قلب الفرن، بس انا لقيت ان شغلي ان انا احطه على البوتاجاز اريح كتير. يعني انا هوريكم دلوقتي ان انا هسويه في الفرن حلو وكل حاجه، بس بياخد وقت اكتر من الصينيه. يعني انا عندي صينيه الفرن احطها على البوتاجاز، هشغل النار واقلبها كده على البوتاجاز، مش هحطها كده لا اقلبها و... وتسخن معايا حلوه قوي، وبعد كده اشتغلها حلوه جدا جدا. شايفين انا دلوقتي هنا عملت اللي هو الرق المدور بتاعنا العادي خالص، زي ما انتوا عايزين تعملوا الشكل يريحكم اعملوه. انا وريتكم الشكلين المعتاد بيهم، الرق اللي هو الرق الطري بتاع اللبن الرايب دون، والشكل اللي انتوا عايزين تعملوه اعملوه. عايزين تخنوه تخليه تخين تخنوه، عايز تخليه رقيق يبقى ناشف. انا عملت عملت كده وكده. الطعم الناشف ده حلو جدا جدا برضو، عجبني حلو قوي. ناشف بدوبان كده، مش ناشف اللي هو مجلد ولا اللي هو جامد، لا لا، ده كان السمنه طبعا واللبن الرايب، ولما خليته نشف يعني نشفته في الفرن ما شاء الله تحس ان طعمه كده مقرمش كده معانا، جميل جدا جدا وطعمه حلو. شايفين ده بقى في الفرن، انا بوريكم في الفرن. هي اخدت وقت معايا في الفرن اكتر ما اخدت وقت مع الصينيه. انا جربت كام رقاقه كده في قلب الفرن، وبعد كده طفيت الفرن خالص اشتغلت على البوتاجاز من فوق على الصينيه. وشغل الصينيه لقيته اريح لي كتير صراحه ربنا، ما شاء الله. شايفينه هو حلو وكل حاجه، بس لو جربت شغل الصينيه هتلاقي الصينيه على البوتاجاز اريح لي كتير. واللي ريحكم اشتغلوا بيه، عايزين تشتغلوا في الفرن بتاع الحاجه بتاعتكم، يعني الحاجه اللي ترجع لكم زي ما انتوا عايزين. بس كده انا هوريكم كده، بوريكم بس واحده كده. شايفين ما شاء الله بقى مش كده وبقى حلو كده واحمر وادانا اللون الحلو بتاعنا. انا خلصت كل الكميه كده، بوريكم كده الكميه كده خلصت. دي بقى الصينيه كنت اشتغلت عليها كام واحده كده قبل ما ارفع على الكاميرا. شايفين ما شاء الله، مجرد ما بحطها على الصينيه، مجرد ما بتشم النار على طول اللون بيتغير كده زي ما انتم شايفين. وبفضل اقلبها بقى من يمين الشمال وكده عشان ما تاخدش لون زياده عن اللون التاني. شايفينه ما شاء الله بتبقى حلوه. اي نعم الصينيه اتبهدلت خالص يعني، وقعدت ساعه ادعك فيها، بس مش مشكله. المهم حاجه ان الرق بتاعنا طلع حلو وحلو ولونه حلو جدا، كان عاجبني حلو. بصوا بقى كمان، هو اول ما بيطلع من المفروض يعني انتوا ما تحطوه اول ما تطلعوه من على الصاجه او من الفرن او من على الصينيه كده حته قماشه، ولو ناشف منكم ما تقلقوش. بصي افردي يعني مشمع كده او كيس نايلون نضيف، افرشيه كده وحطي عليه. كل ما تطلعي رواقه حطيها، بس قبل ما تحطيها رشيها بميه. يعني انا عندي بخاخه ميه قبل ما اول ما بطلعها بخ ميه من ناحيتين كده، وبعد كده بحطها على الكيس النايل وبقفل عليها الكيس وبغطيها بالفوطه. تمام، هيخليها طريه معاكم ما شاء الله، وهتبقى طريه جدا جدا، مش ولا هتبرول ولا هتنشف ولا اي حاجه خالص. يعني ما تقلقوش، حتى لو نشفت منكم اديها بخه الميه زي ما بقول لكم كده بالبخاخه، وحطوها جوه الكيس النايل وغطاها بالفوطه، وهتلاقوه تحفه معاكم. شايفين ما شاء الله اللون حلو جدا جدا، شايفين ومنفوخ كده وجميل قوي قوي. جربوه هيعجبكم ويعجب الاولاد وهيعجبكم جدا، وهتاكلوه بالجبنه حلو جدا، اللي تفطروا بيه تتعشوا بيه حلو جدا جدا. والله انا عجبتني جدا صراحه ربنا الفكره، وهدول على طول هعمله وهشتغل بيه كده على طول ان شاء الله. بس كده شايفين انا خلاص الكميه كلها بقى. وبعد ما اخلص الكميه كلها اخر واحده هوريكم ان انا ببخها بالميه، هبخها لكم حتى وهي على الصينيه عشان اوريكم. البخه الميه بخليها حلوه جدا معايا يا جماعه، حتى بتحبس البخار جواها كده لما بتغطيها كمان بالكيس النايل وكده، وتغطيها وتقفلي عليها كده بالفوطه كمان، بتخليها جميله جدا جدا. انا خلص كل الكميه دلوقتي بقى. انا مش هصور الكميه كلها، لا انا خلص الكميه كلها كده واوريكم بعد ما خلصتها خالص. دي ما شايفين بخيت عليها بختين اهيت من كل ناحيه كده. ودي الكميه بعد ما هديت معانا شويه. شايفين ما شاء الله، بصوا ما بترجع، بصوا انا بلمها في ايدي وبترجع ما شاء الله، وريحته رهيبه كانكم بتاكلوا فطير مشلتت والله العظيم حرفيا. تحفه جدا جدا، جربوه وقولوا رايكم فيه ايه. وكل سنه وانتم طيبين. ويقولوا لي بقى لو عجبكم الفيديو بتاعنا النهارده ما تنسوش اللايك والشير وتفعيل الجرس وسبسكرايب للقناه، ودعوه حلوه كده من القلب وكومنت كويس كده منكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.